اهلا بيكم في حلقه جديده واهلا بيكم في تجربه جديده. اخر فتره قعدت افكر كتير قوي ايه الطريقه اللي ممكن اجيب بيها فلوس، عن طريق الابلكيشن او عن طريق اصلا الكمبيوتر او عن طريق النت بشكل عام. قعدت دورت لقيت في ابلكيشنات كتير، ابلكيشنات بقى بتعمل مهام، ابلكيشنات بتعمل حاجات بقى تانية زي اللي هنتكلم عليها النهارده. الابلكيشنز كانت كتيره جدا بس انا نقيت ابلكيشن بعينه عشان ده اخر فتره ظهر لي منه اعلانات على التيك توك، فيسبوك، على اليوتيوب، في كل حته اعلانات كانت كتير قوي. ده اللي شجعني ان انا اعمل عنه النهارده، وتقريبا ده بقى لي سنه بستخدمه، بقى لي سنه كامله بستخدمه، والنهارده هننقل التجربه الحيه الكامله ليه ونشوف اذا كان هو نصب ولا هو حقيقه. فبرضه عشان اكون واضح معاكم، الفيديو ده مش سبونسر، الفيديو ده على مسؤوليتي الكامله بشكل شخصي، وانا اللي متدخل فيه، وانا اللي قعدت اسرش فيه، وانا اللي بجرب التجربه دي، ان انا حابب انقلها لكم عشان محدش يضحك عليه ومحدش يحمله ويجرب على الفاضي. فيلا بينا ننقل التجربه كامله. ما تنساش اول تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات. معاكم محمد رام في بدرانيات. قولوا لنا في الكومنتات السلسله دي هتبقى حلوه ولا ايه نظامها. نسيت اقول لك حاجه، كمل الفيديو لحد الاخر عشان في تفاصيل تخص السحب، وفي الفيديو معلومات مهمه جدا هتفرق معاك. الابلكيشن اللي جاي اتكلم عنه النهارده هو ابلكيشن سويت كوين. سويت كوين ده تسالني ده بيعمل ايه؟ هقول لك الموضوع بسيط جدا. هو بيتكلم عن المشي. نقف بس الاول كده، نقعد بس نريح. هو دلوقتي الابلكيشن ده بيتكلم عن المشي بحيث ان انت بتمشي مثلا 1000 خطوه بيديك كوين، 1000 خطوه بيديك كوين، 1000 خطوه بيديك كوين. اول تفصيله هنتكلم فيها ان انا حملت الابلكيشن عندي على تابلت، وقلت بقى ايه يعني بعيدا عن التليفون اللي بقى لي سنه بمشي عليه وبتحسب عليه، قلت بقى ابدا احسب على التابلت. هنيجي نشوف بقى التابلت هنلاقي ان في حاجه غريبه. انا لسه نازل النهارده من البيت، لسه نازل حالا. بصوا حاسب لي كام خطوه. اوكي، هو مش باين بس انا هوفر وقت كبير وهقول ان هو انا يعني حاسب لي ان انا ماشي 20000 خطوه تقريبا، 15000 وشويه، 20000 خطوه. ال 20000 دول من امبارح. هو يعني هو ما فتحليش تايمر جديد النهارده، حتى بخش على الانسايتس جوه فيه زي بيحسب لي الستبس بتاعت النهارده. هو مش حاسب النهارده حاجه اصلا مشيتها، هو بدا بيحسب كل ده من امبارح. هو اداني من امبارح للنهارده بالانس 10 كوينات انا محملهم امبارح. اول امبارح ما مشيتش، اول امبارح قوي مشيت امبارح ومشيت النهارده اول ما نزلت كده حاسب لي بالظبط ان انا معايا 10 كوينات. فانا قدامي لسه 1000 كوين عشان ابدا اجمع في اول 100 والت بقى، فاهمين؟ هشرح لكم اكتر بس خلينا بس الاول ايه، بس نتمشى عشان برضو ايه نسبه التجربه العمليه. انا دلوقتي هو بتمشى، طول ما انا بتمشى هو بيحسب خطوه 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 خطوه، يعني هو كل خطوه انا بمشيها هو بيبدا يحسبها فعلا، ما بيقللش حاجه. شويه كده نريح واحسب لكم بقى ايه بقى الموضوع ماشي ازاي بالظبط، عشان خاطر ايه موضوع مواله كبير والابلكيشن مواله كبير ومليان حاجات. انا تعبت من كتر المشي، فهنقعد كده نريح واشرح لكم الموضوع كله ايه على روقان. لو هنتكلم بقى على سويت كوين هنتكلم في الاول كذا حاجه. اول حاجه احنا قلنا انت بتمشي عشان تاخد كوينات. الكوينات لسه انا للاسف اوقات بلاقيه بيحسب بشكل عشوائي واوقات بلاقيه بيحسب بشكل منتظم، بس المفروض ان هو قال على كل 1000 خطوه بتاخد 1 كوين. ماشي، هنتكلم بقى على سويت كوين. السويت كوين تبعه سويت والت، بس انا افهمك الفرق بين الاثنين ايه. اول حاجه لو انت دلوقتي بتمشي فانت هتحسب على سويت كوين عادي، وال1000 خطوه بيبقى ب1 كوين. انت دلوقتي جمعت 1000 كوين على سويت كوين، انت ما ينفعش تسحبهم، لا هو في اوفرات جوه الابلكيشن، اوفرات كده مالهاش اي علاقه بمصر اساسا ولا كاننا على الخريطه وانت مش مستفيد بيها بحاجه. فانت هتضطر بقى تروح من سويت كوين تحمل ابلكيشن اسمه سويت والت. سويت والت ده ال1000 سويت كوين بيعادل 100 سويت والت. فانت دلوقتي ايه هتروح سويت والت هتحمل الابلكيشن هتحط عليه ال1000 كوين هيبقوا 100 سويت والت. ال 100 سويت والت دول بقى بيساووا دولار. انا بقى لي سنه ماشي على التليفون من يوم 23 ديسمبر، احنا النهارده 28 مكان ما بصور دلوقتي كده 28 ديسمبر، يعني تقريبا بقى لي سنه و7 ايام 8 ايام 6 ايام حاجه زي كده بمشي على الابلكيشن. حوشت عليهم كام بقى يا معلم؟ بصوا كده حتى في السكرين هتلاقي بالدولارز كده، ده اللي انا محوشه $1.50 بعد مشي سنه كامل متكامل. فده طبعا الموضوع مش ورثت، بس هو بيكون ورثت لمين مثلا؟ الابلكيشن فيه شويه عيوب. اول عيب منهم وهو ان انت لو راكب عربيه اوقات بيحسب ان انت ماشي عادي على رجلك مش راكب عربيه. فانت دلوقتي لو معاك مثلا تليفونين وتابلت، معاك 3 اجهزه ماشي بيهم، ممكن في سنه تحوش $5، يعني انت كده عملت العجب بقى. وخلي بالك برده من حاجه، انا بمشي كتير جدا، يعني انا بص حتى في الانسايتس بتاعتي انا بمشي بالعبيط قوي. بس هتلاقي كل البلوجرز اللي واخدين سبونسر من الابلكيشن هيحسسك ان ده ابلكيشن الاحلام. ولو هنيجي بقى نتكلم، انا في واحد صاحبي اسمه محمود مدحت ده انا قعدت كلمته على الفيسبوك وبتاع، ده بيشتري العملات بتاعت سويت والت عشان خاطر انت ما ينفعش تسحب من الابلكيشن على طول انك تحطه عندك على حاجه، لا هو ده انت لازم بتشوف حد بيشتري العملات دي وبيبعت لك الفلوس على فودافون كاش. محمود مدحت ده بصراحه انا قعدت اتكلمت معاه اخر فتره، عرفت منه الدنيا، عرفت ازاي بتمشي. اللي عرفته ان انت لازم لما بتيجي تبدل كميه من سويت والت انت بتحول كميه كامله، مش بتحول مثلا $1 او $2، لا انت بتحول مثلا $100 $80. هو قال لي الكلام ده، وهو بصراحه راجل احب طبعا اديله شاوت اوت ان انا قعدت استفسرت منه كتير قوي ان هو تقريبا على الابلكيشن بيعمل تريد بقاله فتره
هتقول لي الشخص اللي بيحاول ده بيكسب ايه؟ هقول لك مثلا ان الدولار بره السوق السوداء 50 55 48 على حسب. هو بيشتري منك على 40، يعني هو بيشتري منك الدولار على 40، بيروح بقى يبيعه على 50 55 سواء هو عالي كام. يوم الطبيعي اللي بمشيه هو بيقول الابلكيشن احسن حاجه تمشيها 5000 خطوه، انا كده كده بعدي ال 5000 خطوه يوميا. تمام، اخيرا قعدنا، فانا قلت بقى اسرش اشوف يعني الابلكيشن ده في منه خطوره ولا. ما انا برضو الناس اللي عندي مثلا واحد حب يحمل، واحد حب ياخد المغامره، عنده 4 5 6 تليفونات وحب يحمل الابلكيشن ده على كل التليفونات اللي عنده، حب ياخد فلوس، حب يشوف ايه اكبر استفاده منهم. تعال اقول لك على اشاعات انا مش عارف هم حقيقيين ولا مش حقيقيين، بس في حاجات منهم بالنسبه لي منطقيه ومقتنع بيهم. تعال اقولهم لك. اول اشاعه، وهو بما ان التليفون بتاعك دايما بيفضل شغال عشان خاطر يحسب دايما المشي بتاعك، ففي نسبة ان ممكن يكون في تعدين، عشان خاطر السويت والت اساسا عليه عملة رقمية للابليكيشن كله يعني، فدي حاجة ممكن تكون لها علاقة بالتعدين. انا معرفش طبعا، انا بقول حاجات شفتها على النت وحاجات بالتفكير كمان لقيت ان ممكن تكون منطقية. وتاني حاجة وهي الاعلانات على الابليكيشن موجودة كتيرة قوي، يعني انت ممكن اي حاجة تعملها بتلاقي فيها اعلان، الاعلانات دي بتدخل لهم ربح مش طبيعي، ده اللي ممكن بيكون بيعوضك بالفلوس. شيء بالنسبة لي غريب لانهم بيكسبوا كتير قوي من ورا الاعلانات دي. تالت حاجة ودي صياعة قوي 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 من الابليكيشن ده حاطط لك اوفرات وحاطط لك منتجات، المنتجات دي مش هو صاحبها، هو عامل حاجه اسمها دروب شيبنج. الدروب شيبنج ده يعني بيعرض سلعه مش بتاعته بس بيعرضها عنده بسعر اعلى وبياخد نسبه من غير اصلا ما يمتلك المنتج نفسه. ورابع حاجه ودي حاجه غريبه جدا، انت في اوقات بيديك اوفرات انك مثلا لو حطيت مثلا 1000 سويت كوين انت هتاخد قصادهم خصم 20% من امازون. طب ما في اصلا حاجات برومو كود زي كده، فانت ليه بتديني اوبشن موجود في الطبيعي؟ يعني انت بتعمل خدمات لبره مصر اصلا ملهاش اي علاقه بيها، فوق كل ده اصلا برومو كودز دي موجوده كتير قوي يعني. خامس حاجه بقى ودي قلقتني قوي، دلوقتي لما انت بتخش في الابلكيشن بعد تقريبا دقيقه دقيقتين بيطلب منك اذن او بريميشن عشان خاطر يكون متصل بجهاز الاتصال بتاعتك، وبيقول ده بحجه ان هو تدعو اصدقائك او انك تعمل انفايت يعني للناس اللي مش عندك، وانك لما تعمل انفايت للناس دي ممكن تاخد كوينز اكتر واكتر واكتر. فبالنسبه لي الموضوع ده غريب، هل فعلا هو بيعمل كده لبس الجزء الماركتنج اللي هو عايز يدخل ناس اكتر الابلكيشن، ولا هل هو بياخد مثلا معلومات من تليفونك او بياخد معلومات من سكيل المكالمات، الحاجات دي كلها. بس لازم طبعا اكون قايل لك عليها عشان خاطر انا اللي قايل لك على الابلكيشن، فانا لازم كل نقطه في الابلكيشن دي احاول على قد ما اقدر اوصلها لك عشان ما اغلطكش. لو هنتكلم بقى على الملخص ككامل، انا الابلكيشن ده مرتاح له، هسيبه على جهازي فتره كمان، اجربه برده، ولو حصل اي مشكله طبعا هبلغكم بيها اول باول. بس انا شايف عموما ان هو ما يستحقش ان هو اللي يعمل الضجه وكم الاعلانات اللي انا شايفها في كل حته دي. بجد الاعلانات كان الموضوع مبهوأ قوي. انا شايف ان الابلكيشن واخد ضجه شويتين 3، انا عن نفسي هسيبه. انت ممكن ما تحملوش، انا شايف بصراحه انك ما تحملوش، ان هو مش ورثت، مش مستحق ان هو ياخد عندك اصلا مساحه، لان انت بقول لك بعد سنه ماشي هتاخد منه $2، هتاخد $3، هتاخد $5 ده يعني 200 جنيه ولا 250 جنيه، يعني انت بعد سنه كامله هو موجود على تليفونك، هو انت طلع لك 250 جنيه بس انا عموما هسيبه كنوع من التجربه برضو عشان خاطر لو حصل اي مشاكل ابلغكم بيها. فبس كده، لو السلسله دي عجبتك قول لي نكمل فيها، وقول لي ابلكيشن ايه اللي تحب نعمل عنه ريفيو او نعمل عنه تجربه حيه كامله زي ما عملنا. وبس كده، ما تنساش في الاخر تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات. كان معاكم محمود بدران في بدرانيات، سلام.